ابو شريفه. يلا يا رنا صرت جاهزة. يلا يا بنات خلونا نمشي اوام. لا عشت ولا كنت يا ميمتي إذا بدهم يعلقوكن. وأنا سؤال، أوصوا أوصوا قد ما بدكن، نحن ما بيهمنا. والله ما حدا بده شنق غيركم وغير قوانين القانون اللي بتكونوا مصيبته علينا. الله يعجل فيه عليكم وعليه. لك انتو شو؟ ما بتخافوا الله؟ ما بتخافوا الله؟ لك الله لا يوفقكم، الله لا يوفقكم. لكن ولا عشنا إذا ما بنحفر قبركم تحت هاي المجنحة. Attendez. يلا حروة. الله يوفقكم إن شاء الله. قولوا الله يا رجال.